الخير، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. دونك اليوم جيتكم في فيديو جديد، جيت نوريكم واحد لا ريزيدونس فيرمي غزاله في بوزنيقه. دونك زوينه، ها نتوما كتشوفوا لو بلان 3 دي، انا كنصوروا لكم. فوالا غادي تجي على هذا الشكل هذا. دونك ريزيدونس فيرمي افيك بيسين، غاراج سو سول، لي جاردان، داكشي غزال تبارك الله. اي ا بوتي بري، ديما انا كنجيب لكم الهميزات كيف كيقولوا. دونك ا بوتي بري. انا دابا صورت لكم لو بلان 3 دي وغادي نمشي باش نوريكم لابارتمون تيمون باش تشوفوا حتى لو بروجي دابا راه قريب تبارك الله يوجد. غادي نوريكم لو ديتاي ديال لو ديتاي باش تشوفوا معايا لا كاليتي ديال البني والصباغه وكل شيء. و ابري غادي نقول لكم لو بري ديال الميتراج ونوريكم لي سوبرفيسي اللي كاينين وكل شيء. دونك خليكم معايا. انا دابا في لو بيرو دو فونت، راني ديجا شاريه مع هذا لو بروجي هذا. جيت جبت ليهم لو شيك ديالهم لو ريليكا اللي بقى ليا، اي او ميم طون قلت نصور لكم علاش لا، باش تاخذوا اون ايدي الا بغى شي حد ياخذ ولا هذا بوركوا با. دونك فوالا خليكم معايا، انا غنديكم لو بروجي باش تشوفوا داكشي اون ديتاي. اي فوالا هي لابارتمون تيموان. هادي ابارتمون تيموان كيما قلت لكم لو بروجي راه ريزيدونس فيرمي افيك بيسين، جاردان، غاراج سو سول، ascenseur, tout ce que vous voulez. تبارك الله كاين. اي بوغ لو نون ديال لو بروجي راه سميتو الدار الكبيره. راه عندهم دو بروجي صراحه، كاين هنايا واحد في بوزنيقه اللي بغى بوزنيقه واللي بغى في تماره. راه كاينين دو بروجي الدار الكبيره اسوسياسيون الياسمين. دونك فوالا هادشي اللي كاين. انا غادي نوريكم لومبلاسمون اكزاكت ملي نكون راجعه، نوريكم لومبلاسمون كو سوا اللي بغى يجي من الرباط على الناسيونال ولا اللي بغى يجي على لوطوغوت باش يعرف اكزاكت فين كاين. وتبارك الله لو بروجي راه باين فين كاين، زعما راه ما عندكمش فين تدوخوا. اي فوالا هادشي اللي كاين.
لابارتمون ديالهم في لو بروجي. بالنسبه للناس اللي ما غاديش يديروا في لي زابارتمون كاملين غير الناس اللي باغيين يديروا. دونك ها هي السيده اللي معايا غادي تشرح لكم اكزاكتومون شنو هو دو كوا يساج. دونك هو هذا وي هاد لو سيستيم سميتو دوموتيك كيتقال عليه سمارت هاوس. سافو دير الناس كيقدروا يتحكموا في لي زابارتمون ديالهم غير بالتليفون ديالهم. باغ اكزومبل هبه كنتي جايه كاين الصهد بغيتي تجي تلقاي الدار ديالك بارده، من التليفون ديالك غادي تشعلي لا كليم. كنتي بعيده وبغيتي تمشي دارك من تليفونك طلعي لي غيدو وفي العشيه تهبطي لي غيدو ديالك. تقدري لا ماشينه لافي تكوني خليتيها خدامه خرجتي ونسيتي فيها الحوايج غيصيفطوا لك ان ميساج يقول لك كم كره ساعه الخدمه ديال لا ماشينه لافي وانسي دو سويت. اي حاجه كتخدم في الضو في الدار تقدري تحكمي فيها غير باغ تليفون، وغتنفع بزاف الناس ديال ليترونجي. الناس ديال ليترونجي يقدروا يراقبوا دارهم يديروا دي كاميرا سورفيونس. تقدري مثلا يجي شي واحد من لا فامي ديالهم هنايا لابارتمون ما عندهمش لي كلي غير بتليفونهم يقدروا يحلوا لهم الباب. تحلي الباب غير بالتليفون ديالك. دونك الفاسيليت لا في كوتيديان ديال الواحد. دونك هو هذا لو سيستيم هو هذا وي في الباب ديال الدار جوستومون هو هذا. فوالا دونك هذا هو اللي كيكون كتانستالوه حتى في التليفون ديالكم وكيولي لي لهذا التروك هذا. ميم الضوء الطريقه ديال الضوء ديال شعل الضوء نوريكم كيفاش كدار. كتكون غير على السيستم القديم بحال مثلا اللي غيدو ديالنا نقدروا بحال هكا ان كليك تيهبط لي غيدو بحال هكا. دونك هذاك تاكتيل لا وي تاكتيل. الا بغينا نحبسو هكا نحبس هكا الغيدو ما يبقاش يهبط، بغينا نعاودو نطلعوه بحال هكا. دونك تاكتيل بلا ما تحتاجي توركيه وتعاودي تبركيه. وي بالنسبه لي غيدو وي لا ميم شوز حتى بالنسبه للضو تا هو كيكون كلشي بالتاكتيل. دونك فوالا هانتوما شفتوا دابا يا لابارتمون تيموان، شفتوا لي كاليتي اللي كاينين في لابارتمون وكلشي. اي فوالا دونك كيما قلت لكم البنات بوغ لو بري انا نعاود نقول لكم حيت تما كانوا لي طرافو كان صداع. دونك بوغ لي بري البنات 6500 درهم لو متر كاري. لي سوبرفيسي لوبنا شحال كاينين دابا؟ اللي بقاو دابا اصغر حاجه هي 63 حتى 172. دونك 63 حتى 72 متر كاري. 172 بالنسبه لواحد القضيه هي بالافونتاج اللي كاين عندنا في البروجي ديالنا. بالنسبه للموداليتي دو بيمون ما كيدوزوش الناس بكريدي بانكير. دونك تاخدي لابارتمون ديالك سون باسي فار ان كريدي بانكير وبلا ما كيتزادوا عليك لي زانتيغي بحال كدير كريدي معنا حنايا كتعطي افونس و لو ريست كتريبارتي على لا ديوري ديال فوالا كتبقاو تخلصوا باغ ترونش حتى كتساليو لو مونطون توتال ديال لابارتمون. دونك حنا دخلنا للشانتيي، دخلنا لواحد ليموبل. دونك هما لي طرافو. حنا غادي نطلعوا لواحد لابارتمون دوزيام ايطاج. فوالا حنا وصلنا. فوالا هانتوما باش تشوفوا هاد لا فينيسيون راه لا ميم هي اللي غادا تكون في لي زابارتمون كاملين. À la cuisine, donc voilà les placards en aluminium, bien sûr la cuisine équipée. هانتوما بالفور بلا بلاك لا هوت بلاصه ديال الثلاجه وهذا لو بالكون. دونك لوبنا بوغ لي كولور ديال لا كويزين كاين لو غري وكاين كولور اخر. فوالا دونك نتوما هي كاين لو شوا بين دو كولور، كاين هاد لو غري وكاين لو بيج.
فوالا. لا بس ابخي نشوف لك الابارتمون الاخر اللي فيه. اييه. Une autre chambre. Le balcon. Une autre salle de bain. Chambre d'enfant, donc chambre d'enfant. Hein? Voilà. هادي شحال فيها البنات تقريبا؟ 76 كتبان كبيره بزاف. دونك هذه فيها 76 متر كاري اللي وريتكم دابا. لو صالون كبير تبارك الله. لي شامبر اوسي دو بالكون في لي دو شامبر. فوالا. فين نمشيو دابا لبنى نشوفو؟ داكوغ. داكوغ سويت بارونتال. دونك حنا غادي نمشيو نشوفو وحده اخرى. خليكم معانا. دونك نشوفوا هذه فيها 3 شامبر وفيها صال دو بان في سويت بارونتال. شوفوا لو صالون شحال كبير. كدار فيه صباغه خيال. فوالا صباغه خيال في لو بروجي كامل. وهنايا لا بغيتو ديروا شي سيجور ولا شي كليسا ولا طابلا مونجي ولا ولا هذا كتجي اون فاس لو صالون. فوالا. لي ريدو الكتريك. دونك هاهي السيده المهم هي اللي غتشرح لكم شنو كاين اكزاكت في لابارتمون. دونك قالت لكم الصباغه خيال. ها نتوما كيفاش كتشوفوا الصباغه الخيال راه في لو بروجي كامل. لي ريدو الكتريك. هنايا اللي راه كاينين لي سبوت فو بلافون بلي سبوت ديالهم. فوالا. الصال دو بان الاولى. ديما صال دو بان تواليت سيباري. داكور. هذا سويت بارونتال. دونك هذا سويت بارونتال وفيه صال دو بان لداخل. فوالا. هانتوما من هنايا باش تشوفوا مزيان. فوالا. دونك ها هي الدخله ديال لا شامبر. ها هو الصال دو بان هذه الشامبر ا كوشي. فوالا تشوفوا حتى لا فينيسيون ديال البيبان حتى هما. ها لا شامبر الثانيه كدوروا هكا كتلقاو من troisième chambre. لا troisième chambre فيها فاساد وفيها بالكون على السطح. داكوغ. دونك فيها 2 فاساد وبالكون ها هو والشارج مخلاص ها هو. دابا نشوفوا واحد لي زابارتمون كاينين في 3 ايطاج فيهم لي تيراس. داكوغ. دونك ها هي لا كويزين نفس لا كولور اللي شفنا في لابارتمون الاولى. فوالا افيك لو بالكون بيان سور. دابا خليكم معايا احنا غنطلعوا نشوفوا اللي في 3 ايطاج فيهم لا تيراس. دونك هذه البنات حنا وصلنا لها 3 ايطاج فيها 151 متر كاري. هذه فيها لا تيراس. دونك هانتوما شوفوا معايا
هي الدخله كتدخلوا نيشان كتلقاو لو صالون. فوالا هذه هي اللي جات واقيلا الوسط وسط لو بروجي ياك لبنى. فوالا ما شاء الله. اون فاساد عندنا على البيسين ولوطخ على واحد الشارع و تخوازيام فاساد عندنا اون في ديكاج على لوط فيلا. دونك فوالا هانتوما غتشوفوا لا تيراس. ما شاء الله كبيره تبارك الله. شوفوا لا تيراس اللي فيها تبارك الله. هذه راه فيها 3 فاصاد كما قالت لكم السيده. الفاصل الاولى كتطلع على هاد لوط فيلا، هذا راه غادي يكون كامل لوط فيلا. ولا فاس الثانيه كيطلع للشارع، ولا فاس الثالثه كتطلع على لا بيسين. فوالا هانتوما هي لا بروميير شامبر. La deuxième chambre, le balcon. هنا كاينه صال دو بان وحداها صال دو بان اخرى. فوالا هانتوما بوغ لا كويزين. ها هي لا كويزين. مازال ما داروش لابوز ديال لي بلاكار وداك الشيء. دونك فوالا ها هي لا كويزين وها هو لا تيراس. كتدخلي على لا تيراس نيشان. اي بوغ هاد لي زابارتمون اللي فيهم لا تيراس راه كاينين نورمالمون الكبار. هذه فيها 100 وقالت لنا السيده 115. ومهم اصغر وحده فيها لا تيراس فيها 81 متر كاري. 81 متر كاري. اي بوغ لو بري البنات pour le prix كاين دايرين لو متراج دايرين 6500 درهم المتر كاري. 6500 درهم. دونك بهذا الشيء كامل هاد لا ريزيدونس فيرمي افيك 4 بيسين تبارك الله كبارين افيك جاردان غاراج سو سول. هاد الشيء كامل بهاد لو بوتي بري 6500 درهم المتر كاري. فوالا دونك انا جيت دابا هنايا باش نوريكم لومبلاسمون اكزاكت ديال لو بروجي. دونك جيت لهنايا حيت كلشي كيعرف هاد البلاصه هادي، هاد البلاصه ديال الشوايات. دونك ها هما الشوايات، ها راهما الشوايات المعروفين في بوزنيقه، راه هما هادو ياك. هاد الطلعه هادي هي اللي كتطلع على لوطوغوت. دابا اللي جاي طالع اللي خرج من لوطوغوت وطالع لبوزنيقه غادي يطلع من هنايا. دونك الطلعه ديال لوطوغوت ياك بلاص ما تمشيو هكا تو دغوا على الشوايات، غادي تدوروا اغوش. فهمتوني؟ دابا الطلعه هي هذه ياك. بلاص ما تدوروا على اليمين غادي تدوروا على اليسار. غادي ديروا الغون بوين وغادوروا هكا ياك. غادوروا هكا وغادي تمشيو. غادي يبان لكم واحد الطاكسيات ديال تماره هنايا. غادي تبقاو غاديين هنايا تو دغوا. غادي تمشيو هكا تو دغوا تبقاو غاديين طوله. غادي تلقاو هنايا ادغوا اغوش. غادي تلقاو واحد الكافي سميتها كافي تامودا. راه حداها لو بيرو دو بون. دونك كافي تامودا راه حداها لو بيرو دو بون. تمايا غادي تشوفوا، غادي تطلعوا غير راسكم شويه راه غتلقاو سميتو بروجي مكتوب بروجي الدار الكبيره. فوالا هادشي اللي كاين. هاد الطريق راه هي الطريق ديال الناسيونال ديال الرباط. الا مشيتو هكايا مع هاد الطريق نيشان، هذه هي الطريق اللي غادي توصلكم للرباط ولا لتماره. الطريق الناسيونال ديال الرباط ولا ديال تماره. فوالا